الحمد لله بسم الله درس جديد مع dialectuto.com. بالنسبة لهاد لا فيديو غادي نشوفو بإذن الله deux options. غادي نشوفو l'option commentaire و l'option suivi des modifications. هاد لي deux options تيخدمو في حالة ما كان عندنا مثلا دوكيومون طويل بغينا نديرو لا ريفيزيون ديالو أو خدامين اون جروب. تفصيل غادي نشرح مثلا étape par étape. غادي نبداو بإذن الله كومونتير اللي كاين هنايا، يعني في لونغلي ريفيزيون في لو جروب كومونتير. فنعطي مثال، عندي هنا انترنت بالنسبه للباراغراف، وهذا لو تيتر انترنت بالي ناقص، بغيت ندير له دي موديفيكاسيون. حاليا ما عنديش لا موديفيكاسيون غادي نكتب، فقط غيبان لي بشكل ناقص. في هذه الحاله شنو غادي ندير؟ نحط الكورسور قدام انترنت، دونك لي ريفيزيون لو جروب كومونتير، نكليكي على بوطون كومونتير، اوتوماتيكمون تيتافيشا واحد لانفو بول بلو روج هنايا. في هذا لو فولي تيزيدو مايكروسوفت وورد تيدير هذا لو تري، نكتب الكومونتير ديالي مثلا موديفيكاسيون لو تيتر بهذا الشكل. كوم كوا غادي نعرف انا على اساس خاصني هاد لو تيتر نديرلو اون موديفيكاسيون شي حاجه ناقصاتو. من بعد نكمل الخدمه ديالي، نسيليكسيوني هاد الباراغراف، نوفو كومونتير، ومثلا شونجي لا تاي دو تكست. ما عجبتنيش مثلا او بانت لي ناقصه، بمعنى هاد الاشياء ما تنديرهمش في هاد الوقت الحالي، ولكن تامين تنسالي الخدمه وتنرجع وتنشوف هاد لي كومونتير وتنبقى ندير لي موديفيكاسيون. فحاليا مثلا ما عنديش اون موديفيكاسيون بيان بريسيس، ولكن فقط تناجوتي دي كومونتير. فهذا هو الانتيري ديالهم. لو دوزيام انتيري هو ملي تنخدم اون جروب. شنو تنقصد نخدم اون جروب؟ بمعنى انا غادي نخدم في هاد الدوكيومون، ومين غادي نساليه غادي نونجستري وغادي نعطيه لواحد اخر باغ ايميل، ونعطيه له ديريكتومون غادي يكمل الخدمه فيه. هو مي غادي يحل عنده هاد الدوكيومون شنو غادي يلقى؟ انترنت، غادي يلقى هنا كومونتير موديفيكاسيون دو تيتر، يعني غادي يعرف بلي شي حاجه ناقصه هنايا. من غادي يوصل لهاد الباراغراف يبان له بلو روج، غادي يبان شونجي لا تاي دو تكست، يعني يقد هو يشونجي لا تاي دو تكست، او يقد هو يدير الكومونتير ديالو. ملاحظه يقد هو يجاوبني على هاد الكومونتير. قبل ما نشرح لاسيوس ديال كيفاش يجاوب الكومونتير، شيء سهل. هنا لاحظوا شنو تيبان لكم، مكتوب كومونتير entre crochet WD1 و modification du titre، بمعنى لو كونتوني ديال الكومونتير. شو معنى هاد WD1؟ هاد WD1 بمعنى هو هذاك الشخص اللي يكتب الكومونتير شنو الانيسيال ديالو. باش نعرفوا الانيسيال، فيشي اوبسيون، وهنا عندنا انيسيال، هاد WD هو اللي تكتب هنايا، وهنا لو 1 هو النيميرو ديال الكومونتير. بالنسبه لي انا كتبت غير WD، يمكن لكم تكتبوا مثلا الاسم الخاص بكم، لو نون ديال لا سوسيتي. فلو نون اللي مكتوب هنايا هو اللي تعافيشا في هاد لا زون اللي كاين هنايا. هذاك الشخص اللي غادي ياخذ هاد الدوكيومون وغادي يبغي يدير لي اون ريبونس لهاد الكومونتير، كيفاش يدير؟ فقط يكليكي في وسط كومونتير، اونغلي ريفيزيون لو جروب كومونتير، ويكليكي على نوفو كومونتير. ولاحظوا هنايا لو كومونتير تيكتب WD 2 R1 ريبونس 1، ويكتب هنا تيتر بحال هكا ا موديفي سبيل المثال، يعني حتى هو متفق معايا على اساس ان لو تيتر خاصو تموديفي. غير هو بالنسبه لي غادي يحل هاد الدوكيومون هنا في WD، ما غاديش يكون WD، ولكن غادي تكون مكتوبه هذيك الاشياء اللي عنده هنا في لي زينيسيال خاصين به. دوطخ شوز بالنسبه لي كومونتير، غادي نكليكي في بروميير كومونتير، عندي سويفون، يعني الا بغيت ندوز لو كومونتير سويفون او بريسيدون، بغيت نسوبريمي ان كومونتير، كليك سوبريمي لو كومونتير، او مثلا لوبسيون هنا سمحوا لي انا غلطت، l'option ديال supprimer tous les commentaires du document، فتيمشيو اوتوماتيكمون. فهذا هو البوان فور ديال الكومونتير. ملي تنخدم بوحدي تنكومونتي الاشياء اللي بغيت نموديفيهم من بعد، ولا تنخدم اون جروب وتندير دي كومونتير على اساس انه الانسان الاخر ملي غادي يحل الدوكيومون غادي يبان له هذوك لي كومونتير وغادي يعرف كيفاش يتعامل مع هاد الاشياء. ثاني شيء suivi des modifications. فهنا suivi des modifications حتى هي مهمه ملي تنخدم بوحدي او ملي تنخدم تنخدم في وسط ان جروب. فقبل ما نخدم بها غادي ناكتيفي لوبسيون سويفي دي موديفيكاسيون، ففقط كليك هادي تتكون مصبوغه بالصفر، ولاحظوا لتحت يتزاد هاد البوطون سويفي دي موديفيكاسيون اكتيفي. انا خدام مثلا وهاد انترنت ما بانت لي ماشي ايجابي هاد لو تيتر، لاحظوا غادي نافاسي هاد لو تيتر وغادي نكتب مثلا انترنت افونتاج اي انكونفينيون، غير بحال هكا، يعني غادي نزيد هاد لو تيتر بهاد الشكل. انترنت افونتاج اي انكونفينيون. لاحظوا شنو دار لي هنايا، كتب سوبريمي انترنت، بمعنى كان ديجا عندي واحد الشيء سميتو انترنت سوبريماه. هنا مثلا غادي نزيد
utilisant les autres contrôles de l'onglet écriture, مثلا de l'onglet ماشي écriture ولكن de l'onglet affichage. لاحظوا supprimer écriture وداب affichage. Utiliser les thèmes. هاد thème actuel غادي نبدلها. لاحظوا ندير accueil le gras نبدلها في لا تاي و souligner. لاحظوا درت plusieurs modifications. كذلك هاد لي modifications كاملين تيمشيو في الدوكيومون مين تنخدم. والمكان اللي درت فيه مثلا modification suppression لاحظوا شنو تيبان هنا. تيبان ان تري في هاد لابارتي وهنا تيبان لا ناتور ديال الشيء اللي درت اما suppression ولا mise en forme وتعطيني دي انفورماسيون في هاد لا زون اللي كاين هنايا. غادي نرجع لونغلي ريفيزيون في هاد لابارتي وهنا لاحظوا ديما في لو جروب suivi عندي دي اوبسيون volet de vérification. غادي نكليكي عليها volet de vérification vertical. لاحظوا تيكتب لي ريزومي درت 6 ديال لي ريفيزيون. insertion درت جوج. suppression 2. déplacement ما ديبلاسي حتى شي حاجه. لا mise en forme درت 2. commentaire ما عنديش وتعطيني الاشياء اللي قمت بها هنايا. هنا ملاحظه يمكن لي نافيشي على اليسار ويمكن لي نافيشيه من التحت بحال هكا فتيبقى الاختيار ديالكم. كليك باش نكاشيه. autre option final afficher les marques وهنا لاحظوا عندي final original afficher les marques original. غادي نكليك على original كيف جا الدوكيومون كيما كان بحال هكا. لاحظوا ما انترنت لان العنوان اللي كان في الاول هاد كل الاشياء عاديين. العكس ديالها شنو عندي final. لاحظوا هنايا اوتوماتيكمون دغيا انا مازال ملاحظه مازال ما سجلتش اوتوماتيكمون عطاني ريزولتا فينال انترنت افونتاج انكونفينيون تيم اكطويل لونغلي افيشاج. هنا ما بين الفينال و اوريجينال شنو عندي دو اوبسيون فينال افيشي لي مارك. فهنا فينال لاحظوا هنا فينال و افيشي لي مارك بمعنى يعطيني لو تيتر جديد وهنا القديم سوبريمي تيقول لي راه كان عندك مكتوب انترنت. نفس المثال تيقول لي افيشاج كان عندك مكتوب اكريتور. لو تيم اكطويل كانت ها كيفاش كانت وكانت. فنقدر ندير العكس نقدر نقول ليه اوريجينال وافيشي لي مارك بمعنى انترنت. ولاحظوا كيفاش تيكتبها باغي وشنو تيكتب لي هنا انسيري وهنا شنو انسيريت انترنت افونتاج اي انكونفينيون. نفس المثال اكريتور افيشاج. نفس المثال لو تيم اكطويل تيعطيني هاد الاشياء اللي كاين هنايا. فساليت هاد الاشياء ساليت الدوكيومون كامل مثلا درت لي موديفيكاسيون اللي بغيت. شنو تندوزو هنا تنبغيو مثلا اما ناكسبتي لي موديفيكاسيون ولا نرفوزي لي موديفيكاسيون. ملاحظه هاد لاكسبتاسيون دي موديفيكاسيون ولا لو ريفو دي موديفيكاسيون اما يمكن لي نديرهم انا شخصيا مثلا بغيت ندير اون ريفيزيون ولا انسان اخر تنصيفط له هاد الدوكيومون هو تيدير لا ريفيزيون. ففين كاين ديما في لونغلي ريفيزيون ولكن في لو جروب اللي كاين هنايا modification. لاحظوا دي بوطون accepter, refuser, précédent, suivant. فنكليكي غير هنايا ونكتشفوا لوبسيون ديال suivant. لاحظوا تيبقى يديبلاصا غير في وسط هاد لي موديفيكاسيون. précédent يعني شيء واضح تيمشي غير بيناتهم. وهنا اون فوا جيت لهنا بغيت ناكسبتي هاد لا موديفيكاسيون على اساس ما نبقاش محتفظ بانترنت ولكن العنوان يولي انترنت افونتاج انكونفينيون. شنو غادي ندير كليك على بوطون يمكن لي نكليكي ديريكتومون هنا ولكن فضلت نكليكي في هاد البوطون غير باش يبان لنا هاد لي زوبسيون. accepter passer au suivant. accepter la modification وهنا accepter toutes les modifications dans le document. فحاليا غادي نمشيو بوحده بوحده. accepter la modification. لاحظوا اوتوماتيكمون جات لهنا وبقى محافظ على هذيك باغي هنايا. ثانيه لونغلي écriture غادي نقول ليه العكس refuser et passer au suivant. refuser la modification refuser toutes les modifications. غادي نقول ليه deuxième option refuser la modification بمعنى خلي فقط écriture لهنايا ما تانسيريش affichage. نرجع لهنايا عاوتاني لا بليبار هادي شنو بدلنا درنا لا ميز اون فورم. غادي نقول ليه احتفظ بهاد لا ميز اون فورم كليك في هاد البلاصه ونجي نقول ليه accepter la modification. عاوتاني باقا في الميز اون فورم accepter la modification غير بهاد الشكل. ومن بعد نجي مثلا ونافيشي هنا باقي شي وحده هادي refuser la modification باقي كانت فيها زائد هنايا accepter يعني هادوك فقط accepter صحيح يعني درت لاكسبتاسيون ديال كلشي. باقي حتى هادي غنقول ليه accepter لا موديفيكاسيون غير بحال هكا. فلا ديتو البال هنايا في لي موديفيكاسيون اما تندير accepter ولا refuser les modifications. بعض الاحيان مثلا نقدر ننسى شي كومونتير بعض الاحيان نقدر ننسى شي
اوبسيون هاد لو سويفي دي موديفيكاسيون ما بانتليش ونخليها بحال هكاك. علاش؟ حقاش لا درت بالعاني غادي نزيد ان كومونتير وبالعاني نجي لهنايا وغادي ندير شي حاجه بحال هكا. غادي نكتب مايكروسوفت باش نشرح اون اوبسيون مايكروسوفت. فهنا لا مشيت لاحظوا درت هاد لي موديفيكاسيون اجوتيت ان كومونتير، لا درت فيشي امبريمي هاد لي كومونتير وهاد لي موديفيكاسيون تيبانو. يعني من نض البال لا كنت نخدم ان لون دوكيومون فيه 500 باج 200 باج 100 باج ومثلا قد بعض الاحيان ننسى هاد لي موديفيكاسيون من امبريمي يبانو هاد لي موديفيكاسيون فتيكون شيء سلبي. باش مثلا انني نتفادى هاد الاشياء ديال لي موديفيكاسيون فقط غادي نمشي لانفورماسيون vérifier la présence de problème clic وشنو عندي هنايا inspecter le document. مثلا inspecter le document هنا غادي يخرج لي فقط un message ce fichier contient des modifications qui n'ont pas être enregistrées غيطلبني على اساس enregistrer في البيرو بهذا الشكل. وهنا مثلا تيدير une vérification. لاحظوا la première option شنو هي او غادي نلقى هنا pour chercher le contenu sélectionné dans le document cliquez sur inspecter. كاين غادي دير la recherche ديال les commentaires révision version et annotation. propriété du document هنا غادي نديكوشيها، غادي نديكوشي هاد les informations contenu visible texte masqué وغادي نقول ليه فقط يدير la vérification ديال commentaire révision version et annotation. inspecter وهنا لاحظوا message commentaire révision version annotation les éléments suivants ont été trouvés. يعني عندي des marques de révision عندي un commentaire ou les supprimer tout on met fermer ونجي لهنايا لاحظوا ما تلقاش هادوك. يعني في حالة ما نسيتهم ولا شي حاجة من الأحسن ديما ندير فيشي انفورماسيون ونجي لهنا و انسبكتي لو دوكيومون.